صح التعبير بانه فريق مولوديه وهران مثل مولوديه الجزائر ومثل فريق شبيبة الساوره وشباب قسنطينه، سوناتراك هي اللي تمول او تشتري 75% من اسهم شركة. كانت من المنتظر انه شركة نفطال هي اللي تشري اسهم فريق مولوديه وهران، ولكن لحد الان ما كاينش الجديد. وين راه ال problème exactement؟ نعم، هي احنا بعد ما on a signé même un protocole d'accord في سبتمبر 2012، وين شركة نفطال كانوا موجودين باش يدوا 75% من ال capital تاع شركة تاع ال MCO، وقعدنا نستنوا فيهم. حاليا هذه مدة فايت سنة، وين بعد ما كانوا رسالات ما بيناتنا ورسلنا لهم وكاع، و même تكلمنا مع رئيس مدير العام لشركة سوناتراك السيد زرقين، وين تكلمت معاه في المكتب نتاعو، وين وعدنا باللي في شهر اكتوبر هذا الماضي يكون ان شاء الله. رانا في شهر ديسمبر. ورانا دروك كيما رانا دوك تسمى شهرين من بعد، مازال حاليا مازال ما شفنا حتى. وعلاش؟ المشكل وين راه؟ même احنا المشكل احنا ما فهمناش، احنا ما عرفناش. احنا رحنا بعثنا شحال من correspondance الرئيس مدير العام لنفطال، باش بعثنا له قلنا له باللي حاليا حتى لهذا الان مازال ما كانش جواب من ايجابي ولا سلبي؟ لهذا هما الحال مازال ما واجبوناش، ورانا في الانتظار، رانا نستنى. بصح c'est pas normal، parce que les clubs كيما مولوديه الجزائر، شباب قسنطينه مع التصيلي، وشبيبه الساوره مع انافور، ما عدا فريق مولوديه وهران اللي يمثل تقريبا هو ال club phare تاع l'ouest. علاش بال 2013 يعني ما قدرتوش تعرفوا استفسارات من المدير العام لشركة سوناتراك؟ كما قلت لك، للان مازال ما واجبوناش. يقولوا بلي كاين مشاكل ماليه وعندكم بزاف ديون، والاوراق تاع فريق مولوديه وهران ماهوش واضحين. c'est par rapport à ça، non؟ بصح كاع les clubs عندهم الديون. وري لي un club اللي ما فيش ديون. كاع les clubs اللي سينيو معاهم فيهم الديون. و même شي زرقين كان واعي بهذه القضية وقال لي نعم. دروك كان لازم كما قلت لهم on doit se mettre autour de table، discuter. فات فينا سنينا un protocole d'accord. من سنينا protocole d'accord، c'est fini normalement، ça y est، خلاص. مسيو جباري، نعم، ما راكش متخوف لو كان يجوا نفطال اللي يفرضوا عليكم رئيس جديد؟ مرحبا به، ماذا بنا نريحوا. انا راني من 90. خاصة الصراعات اللي راهي في مولودية وهران كبيرة جدا. plus ancien président قبل حناش. نعم. انا يزعف علينا مسيو حناش. علاه يزعف عليك؟ sait jamais. على كل حال تبقى نقطة استفهام بالنسبة لشركة نفطال مع مولودية وهران، يعني ما لقينا ما عندناش الإجابة لأنصار مولودية وهران اللي راهم يحوسوا يفهموا علاه الفريق تاعهم ما راهوش sponsorisé par نفطال لحد الآن بعد تقريبا عامين. نلعبوا الجديات، نشوفوا باللي عدت بقوة مع المدرب فيلود، و à un moment donné في la fin تاع la période تاع المدرب كوربيس كان حديث كبير على انك انت وبعض.